السلام مشاهدين ديالنا، صايبه واحد الشلاضه مرافقة لجنيحات مشويين. عندنا الرز مسلوق، ال maïs، الجزر مقطع شوية رقيق، زائد بطاطا مسلوقة، عندنا باربا، عندنا الجزر، عندنا الخيار، عندنا الخس للتزيين، عندنا مايونيز انا كنصايبها غير في الدار بالنكهه، زائد معاها شوية الزعتر. المشاهدين ديالنا، الشلاضه ديالنا حنا وجدناها، بقالنا غير التقديم مع جنيحات. السلام عليكم مشاهدين ديالنا، غنعملوا جنيحات مشويين. اللي قامه عندنا الملح، سكينجبير، بابريكا، خرقوم بلدي، اليبزار، الحبق مجفف، اللي قامت الشاورما شوية والثوم. جنيحات عندنا مرقدين في الخل والماء والملحه، قطرناهم. دابا غنخليهم يشربوا هاد الشرموله. ديالنا حنا شرمناهم، نعملهم السلوفان ونخليهم يشربوا هاد اللقامه اللي عملنا لهم. على حسب، تقدر تبيتهم هيدا في الشرموله ولا غدا عاد تشويهم. تقدر على الاقل كنت مزروبه واحد الساعة على الاقل ولا ساعة ونص وكتشويهم. مشاهدين ديالنا، حنايا حيدنا داك جنيحات من داك اللقامه اللي كنا مرقدينهم، عملناهم في القطيبات، حنا عملناهم يتشواو ونقدموهم مع الشلاضه. حنا غنشويو هاد البصله والمطيشه مع جنيحات هما قربوا يوجدوا. مشاهدين ديالنا، داك اللقامه اللي كانت ديك الزويته اللي بقات كنا مرقدين فيها الجنيحات اللي كتكون كيتشوا، حنا كندهنوها هيدا بالشيته باش كياخذ داك اللوين مزيون وكيتحمر. مشاهدين ديالنا، الجنيحات ديالنا حنا وجدناهم، هما تشواو مع بصله ومطيشه ومايونيز و la sauce، مرافقين بشلاضه، خبيزات ديال الدار ديال الزرع الكامل. نتمنى المشاهدين ديالنا يقبلوا على التصوير وشكرا.